السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في حلقه جديده معايا سو ماشين. دونك اليوم ان شاء الله غادي نخصوه الرونجمون، كيفاش نرونج ان كارد مونجي ولا ما يسمى خزين ولا المهم كل واحد كيفاش كيسميه. دونك كيف شفتوا معايا دارنييرمون شويه ديال الرباجاج هي ديال لو ديزورد في البلاكار ديال الرونجمون. اي فرانشمون كل مره كنقول دابا نجمع هاد البلاكار، دابا نجمعو صافي بقيت على فان كندير لي كورس كنجي كنحطهم ديريكت باك كيف ما جاو، ودي فوا كنسى شنو عندي افورس اللي كنحط الحوايج غير هكا دو فاس كنسى الحوايج اللي عندي ديغيغ. دونك قلت خصني ضروري لو بلو تو بوسيبل نقد هاد البلاكار هذا. دونك دوكو خديت بزاف ديال لي بواط، خديت اشكال كثيره غادي نوريكم كل حاجه منين خديتها، ومهم الا بقيت عاقله على كل شيء المهم غنوريكم لو ماكسيموم. تبقاو معايا باش تشوفوا كيفاش غادي نرونجي هاد لو بلاكار، كيفاش غيولي زوين لورغانيزاسيون ترجع زوينه. ابري كيبقى يبان لي كاع لي كورس اللي درتهم والحاجه اللي نجيبها ما نخليهاش لو باكيت ديالها، يعني نحطها في لي بواط هكا سي ميو. دونك غادي نبداو بهاد لي بواط هادو اللي عجبوني بزاف، هادو ديال بون دو تير وديال البصله بحال هكا. هذا سي ان انصومبل اللي خديته بحال هكا. هادي ديال الثومه هادو خديتهم من جيفي تقريبا واحد 15 اورو. كاينين حتى في ميزون دو موند، سوف كو ديال ميزون دو موند فيهم اليديدات هذا يسون ان بو انكومبرون. مي هادو عجبوني باسكو يسون بوتي ويداروا في ان بلاكار ولا يعني ما كيشدوش بزاف ديال لاسباس. خديت هاد البواط هادو كبار شي شويه، هادو ندير فيهم الحاجه اللي كنخدمها بلا كونتيتي، يعني لا فارين لا سيمول لا فارين كومبليت، المهم على حساب شنو الحاجه اللي كنخدمها بزاف باسكو كي ياخذوا لا كونتيتي. دونك هادو خديتهم واحد من بلاصه في باري، المهم هذا ان ماغازان كيجيب غير لاريفاج، دونك ما كيكونوش عنده دايم الحوايج. المهم سي لا مارك سيف، الا شفتوها بحال هكا فيهم الكبار فيهم لي مويان. خديت حتى لي مويان بحال هكا. المهم كل حاجه غنوريكم شنو درت فيها. لي مويان وكاين لي بتيت هما غير قد هكا. خديت اوسي هادو ديال الزاج، هادو عاوتاني كتلقاهم بارتو كاينين، يعني كاينين في جيفي، كاينين في لا فوار فوي، كاينين في ميزون دو موند، غير شنو كل بلاصه والثمن ديالها. انا خديت ديمونسيون بحال هكا وخديت ديمونسيون صغيره، ابخي تشوفوا شنو درت فيها. خديت اوسي هادو بور لي بات ولا المهم لو ري، هادو خديتهم من بابو. دونك لقيت لو بري ديالهم تري انتريسون، واحد 2,50 €، alors que d'autres magasins كيكونوا غاليين بزاف ومزيانين ديال الزاج. ابخي كيبقى لكم الاختيار شنو تاخذوا في لي بواط ولا في هاد لي رونجمون. دونك كتاخذوا شي اللي بغيتو. هادو خديتهم هادو نورمالمون ديال الفريغو، انا خديتهم باش نديرهم في بلاكار ندير فيهم تو سكي المهم بواط كونسيرف ولا فهمتي لي ساشي اللي ما نديرهمش في لي بواط. ابخي نوريكم كيفاش غيجيو هنايا. هادو خديتهم تقريبا واحد يمكن 2 € تقريبا بحال هكا. المهم راه كنلقاو بحال باغي طوماطي راه نلقاوها في اكسيون بهاد لو بري، راه تمشي لان اوتر ماغازان تلقاها بالدوبل ولا بتريبل. دونك الواحد خصو يبقش شويه باش يلقى هاد الميزات هادو. ابخي المهم في لا فيديو غادي تشوفوا لي رونجمون الاخرين كل حاجه شنو غندير فيها. خديت هاد لي زيتيكات هادو خديتهم من الي اكسبريس. دونك عندهم افي اردواز كنكتبوا فيهم ان فوتر بلون، وكل حاجه غنلصقها في اون بواط وعلى حساب سواء لا فارين ولا السكر ولا المهم اي حاجه غنديرها غنلصقها في لا بواط. دونك خليكم معايا دابا غادي ندوزو للرونجمون كيفاش غادي نخوبيو كيفاش غادي نعمر. ما غنوريكمش كلشي لي ديتاي، المهم غندير غير شويه ديال الحويجات هكا في لي بواط باش تشوفوا لورغانيزاسيون. ابخي نوريكم لو بلاكار فيني. يلا ادو
دابا هنا غادي نبداو بهاد لارونجمون الكبر. غادي ندير لا فارين. هاد لي بواط راه كيهزو حتى ل 4 كيلو تقريبا فواغ بلوس. باش زوين هاد لارونجمون هادو فيهم هاد لا كويير هادي كتهزو بيها، عجبوني بزاف. اون بليس كبار، سي رار فين نلقاو هكا دي رونجمون كبار. ويلي براتيك باش تجبديهم بلاكار. فيه هنايا واحد لو تروك هكا باش على حساب اليد باش تجبديهم بلاكار. دوزيام غنديرو فيه لو سكر. دابا في هاد لي بوكو هكا اونفر غادي نديرو لا فيرميسيل، الشوربه، الطعام، لي بات، سباغيتي، المهم على حسب شنو راه عندي دابا. هاد لي بتي بوكو ندير فيهم tout ce qui est fruits secs, des céréales بحال هكا، des chocolats, les flocons d'avoine. المهم هاد لي بوط اوسي خديتهم من جيفي. غندير فيهم لي سيريال ونخلي وحده ولا المهم على حسب. المهم نورمالمون كيكون عندي دو تيب دو سيريال و لي دو زوطر ندير فيهم دي بسكوي في ميزون بيان سور. على حساب ندير دي كوكيز ولا المهم دي مادلين كيتحلو كيتسدو مزيان ما كيدخلهمش كاع النفس. ابري بور لو روبون تقدروا تبدلوا لا بوطو روبون اخر كل واحد يدير لو تيم دي بغا. دايوغ انا هادو كنت خديتهم سون روبون نصوبتهم. هادو دايره فيهم بحال المهم تو سكي بحال لي غران دو شيا، لي غران دو كورج، المهم سكر ديال الشوكات هما كيجيو زوينين بحال هكا عامرين. هانتوما البنات نوريكم بعد شويه ديال التماره ديال هاد النهار. نوريكم لو ريزولطا فينال ديال لو رونجمون. شوفوا كيف ما كتشوفوا صافو لا بين انا نعاودوا لي بلاكار ديالنا ديال الغافيتايمون. المهم كيف كتشوفوا هنايا الفوق درت لا فارين سكر لا سيمول موين وفين باسكو هادو هما الحوايج اللي كنستعملهم بزاف. ومن هنا لا فارين كومبليت، هذا سكر دو كان، سكر غلاس، لا مايزينا. والداخل هانتوما نوريكم. المهم هنا تو سكي بات لي بات. المهم كلشي كيبان لي دونك درت دي زيتيكات كيف شفتوا وكتبت فيهم يعني كلشي باين. ولقيت راسي شاريه شحال من حاجه ومعاوده لها الوغ كو كانوا عندي ديجا هذوك لي كورس هكا مزيان. الواحد كيعرف شنو عنده شنو ما عندوش، شنو ياخذ شنو ما ياخذش. هنايا درت كيف وريتكم لي سيريال. المهم الحوايج اللي كيتكالوا هكا مع لي ياغورت ولا المهم باش يجيونا ساهلين اننا نجبدوهم هما الاولى في البلاكار. وهنايا او فون حوايجي ما كنخدمهمش بزاف فوالا. وهنا درت هذوك لي رونجمون اللي وريتكم. واحد درت فيه الحوايج ديال الكونسيرف، واحد حوايج ديال المهم اتارتيني لي فروي المهم كونسيرف حتى هما وصافي. ولتحت درت هذوك لي بواط ديال البطاطا والبصله والثوم. السلام عليكم البنات. ابخي شويه ديال العيا باسكو سي با فاسيل في الاول. كان جايني هادشي ساهل يعني دغيا ندير داكشي في لي بواط وصافي و جو رونج. مي فينالمون صافي بوكو دو طرافاي. وفينالمون لقيت راسي اوسي ما باقي عاد خصني شويه ديال الرونجمون، شويه ديال لي بواط
حيت مازال كاين شي حوايج اللي ناقصيني وما عنديش لي بواط اليوم. المهم هكا غير واحد 4 5 بواط هكا لو ماكسيموم. فوالا دونك نتمنى تكون هاد لا فيديو نالت الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا معايا ونكون حفزتكم انكم نتوما تعاودوا لي رانجمون ديال الغافيتايمون ديالكم. فوالا ما تنساوش تشاركوا بالقناه وتبارطاجيو لو ماكسيموم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخرى. يلا بون سواري ا تري بيانتو ان شاء الله.